الرحمن الرحيم. النهاردة هنتعرف على الانستليشن بتاعت ال VMware Workstation. ان شاء الله احنا هنعمل implementation للسوفت وير نفسه، ودي الخطوة الأولى. بعد كده ان شاء الله هننزل نبني عليه VMات ونبني عليه بعض الابليكيشنز ممكن تنزل عليه ونشتغل عليه، سواء ويندوز او سواء لينكس. وتباعا ان شاء الله هنتعرف على بعض الابليكيشنز اللي ممكن تكون فري وممكن تكون مفيدة لكل الناس في ان هي تشغل شركتها باقل التكاليف ان شاء الله. بعد ما نجيب الفولدر بتاعه ونعمل دبل كليك على السيت اب فايل بتاعه، بندوس نيكست، بنعمل accept على ال end user license agreement. بعد كده بنختار الباث اللي هينزل فيه، هو باي ديفولت بينزل على السي اللي هو 64 او 86 بت. ده الديفولت لوكيشن، هتقدر تغيره من هنا، سواء بقى عايز تخليه في نفس اللوكيشن او عايز تعدل اللوكيشن حسب المساحة المتوفرة عند حضرتك. enhance keyboard driver، ده زي تعريف بينزل صغير كده للكيبورد اللي موجود على الجهاز، بيبقى نوع من انواع الانهانسمنت او التحسينات للكيبورد عشان تشتغل جوه الفي ام وير من غير ما تعمل اي تهنيجة او اي تقطيعة او انها ما تطلقتش بسرعة، يعني حاجة من هذا القبيل. بندوس نيكست. عايزه يطلع يتشيك على الابديتس للبرودكت، محتاجة احنا مش محتاجينها دلوقتي. عايز تجوين ال VMware Customer Experience Improvement Program، ان حضرتك بيلم داتا من عندك عشان تروح للجماعة بتوع VMware. هل الكلام ده هيفيدك في حاجة؟ اكشولي لا، الا ان انت بتساعد VMware في ان هي تطور من البرنامج بتاعها، فاحنا في الحالة دي مش محتاجين لا ده ولا ده. نيكست، هو بيقول لك انا هكريت السوفت وير او هنزل السوفت وير، هحط الايكونز بتاعته فين، عايز على الديسكتوب، عايز على الستارت منيو، براحتك، عايز تشيل الاتنين براحتك، عايز تشيل الستارت منيو وتخلي الديسكتوب براحتك، اتس اب تو يو. احنا هنخلي الاتنين في الحالة دي. وبعد كده بتقول له انستول. ال VMware Workstation Pro انستليشن بتاعته سهلة جدا، مفيش فيه اي حاجة. السوفت وير ده بيساعدك على ان انت تقدر تست حاجات كتير. عايز يبقى عندك 2 applications او 2 operating system تحديدا in the same machine. عندك ماشين عايز تجرب عليها تعمل دومين، عايز تعمل فايروول، عايز تعمل whatever السوفت وير اللي انت محتاج تجربه، او عايز اللاب اللي انت محتاج تعمله على ال VMware Workstation. هتجرب حاجات كتيرة جدا هتفيدك، هتتعرف على معلومات، هتتفرج على حاجات كتيرة. عايز تنزل ويندوز وتبدأ تعمل دومين بأكتيف دايركتوري وتحط اكسشينج وتعمل كل اللي انت عايزه، ده متاح. عايز تنزل سوفت وير عشان تمانج بيه النتورك عندك في البيت، ده متاح. تمانج بيه عندك النتورك في الشركة، كل دي اوبشنز ممكن تكون متاحة في سوفت وير زي ده. VMware من الشركات القوية جدا جدا جدا، يمكن هي الاساس في VM الفيرتشوال ماشينز عموما، يعني مقارنة بالهايبر في بتاع مايكروسوفت او في برودكت تاني خارج من سيتريكس، لازال برضو VMware هي الاقوى في الثلاثة. عفوا. VMware عندها سوفت وير تاني اقوى من VMware Workstation، حاجة للسيرفرز وان انت تبني عليها كل البرودكتس اللي انت عايزها. احنا هندوس هنا فينيش، ويبقى احنا كده خلصنا الانستليشن الخاصة بالوركستيشن. الحلقة الجاية ان شاء الله هنتكلم فيها how to configure VMs او how to configure نبدأ خطوات الانستليشن للماشينز اللي احنا عايزين نشتغل عليها والتجربة بتاعتها. شكرا، السلام.